بكينا على الأقصى ونبكي على بغداد، بكينا على الأقصى ونبكي على بغداد، ونرثى عروبتنا وننعى هل التوحيد. تفرق شعبنا وامتلينا حسد وأحقاد، ولا نجتمع مرة مدام القلوب بعيد. قريبين من بعض لكن القلوب بعاد، وكل يحاول يمشدزه يميل الديد. على مفترق طرق كثيرة بدينا الماد، ومن سار في رايه وحيد يعيش وحيد. إلى انفلت الحزمة تراها غدت رماد، وإلى سادت الفوضى بناس غدت كالصيد. زمن الفتن والناس عده بلي اعتاد، غثى سيل مثل ما ذكر سيد العبيد. شتات وعادات دخيله على الاجواد، وسموم تبث وتنبثق كنها الاسيد. ملينا المسارح والمساجد بلا مرتاد، ولينا الظهور المدبحه روضة التجويد. شيبان تسندر بالمسارح تقول رقاد، وشباب تسكع هايمه بين سيد وسيد. شباب العرب صاروا لبلهول لقمة زاد، عدو لنا منا فتح شعبة التجنيد. غزونا هل الباسيج والميج والموساد، علينا يتجسس حتى ما نقدر التنديد. عدو بنا يقصف الشيوخ ونسى واولاد، وحنا نتفرج وانت غاضى عن التصعيد. واشعاد لو قلنا عرب يا عرب، واشعاد عصافير سدرة مثل ما قيل يا ابا زيد. وابا زيد غاب وعقب ابا زيد كل انصاد، تناهش على مقدل للامة مضى تليد. مشاكل وشيل وحط واخذ وعطى وعناد، تنمت مسامعنا على لهجة التهديد. هذا ناتج البغضة وزود الكلام الحاد، جدي هو الفارس وجدك هو الرعديد. نحرث رماد ميت فوق هالسماد، تبر الحيا منا ولا للمروة حيد. هذا هجا هذا وهذا هجم هجاد، وهذا مدح زيد وهذا يذم عبيد، وهذا مع هذا وهذا فزع حداد، وهذاك مع هذاك يرفع من التسويد. والذم ما نزل مقام الرع شداد، والمدح ما رفع ردي وقع بالميد. معارك دارت خلية من الجهاد، ولا على الأرواح منها خطر تأكيد. ألا انشقاقات أمة الضاد يلا انضاد ماجورين، يا من لاش ميزن ولا تفنيد. ترى الواجب كل برجله يحط قياد، ويحجر عليكم حجر في خانة التشديد. يا من فتحتوا للعدو كل باب ساد، يا من تلاسم بالهوافي من القصيد. والظلم ظلم وراعي الظلم ما ينعاد، وابن آدم ضعيف والموت بالوريد. يقولون دم البير ولا تقيها وراد، واذبح عدوك في سموك عن التنشيد. وحنا بتالي وقت والوقت شره زاد، والناس من جنة وشر العباد يزيد. وراع الصحيح وصاحب الراي والسداد، ما حد يبيه وخول الامر للعربيد. اللاش والمقرود والخبل والسرماد، كل قعد يزحم ويدحم متنه فيد. زمان به الواطي غدا مثل بن شداد، يبي عوض النقص الذي كان به ضهيد. سواليف زيف يا عرب توجع الاكباد، كرسيع ناس ما له اول ولا جديد. عثت في وجيه المجتمع زمرة الفساد، اتوا للعدو خدمة على ما يبي ويريد. وغدينا كما الايتام نسعى بكل بلاد، الا يلا انك ترحم احوالنا وتعيد. تنهيت وينك يا زمن طارق بن زياد، على العز يلا تجمع الشمل يا مجيد. الا يا صلاح الدين يا صفوة الاكراد، يا ليتك تشوف اللي جرى اليوم بالتحديد. غشانا سواد مثل ليلة دقل منقاد، عسى الله يزيح المظلمات ويفك القيد. شبعنا من الشاشات دم وعدم وانكاد، يجاب الرجل ويقاد ويساق سوق معيد. عبيد النباع ونشترى عقب ما احنا سياد، عبيد السلف صاروا لسيد الخلافة سيد. فلو تدري الاجداد وش صار للاحفاد، تهز النصايب لين تنفض غبار البيد. عجب يا عجب كيف العرب ما لها نشاد، زرعوا فتنة بين العرب فجر ذاك العيد. ما بين العدو العاد والمعتدي نجاد، هذا يشقب الأمة وذا يكسب التأييد. لا يهل السنة تروى السيل ضك الواد، تداعت علينا لعمد لها تعميد. لا يهل السنة تروى السيل ضك الواد، تداعت علينا لعمد لها تعميد. عبارات تحريض وهتافات واستبداد، تهيم الشعوب بوادي فيه ظلم وكيد. يلا دخيلك كيف بعض العرب ينقاد، ورا الجوع والتهجير والخوف والتشريد. تقل ما يشوف ولا تقل يسمع الارشاد، وعمى الراي ما يعرف صحيبه من الضديد. كونوا جسد واحد من الراس والاعضاد، التفوا على بعض وان التفرقة ما تفيد. ترى الود والجمعة بها للعباد اسناد، وهذا مراد الصالح الصادق الصنديد. نشوف العبر بعيوننا والقلوب جماد، ينشى السحاب نشوف. يشوفه ولا يبل الغيد، كسوف وخسوف وهزات بالارصاد، وعسام علينا مخيم والشجر هميد. ليالله انك تخذل الشرك والالحاد، كف سهومهم بصدورنا سدد التسديد، لحق ذمهم في ذلنا للرسول الهاد. لك المشتكى يا الله يا صادق الوعيد، فينا الذل بلغ ذروته والظلام ازداد. متى ينفلق نور الصباح ويبين الميد، على سنة إمام البشر قدوة العباد. يالله بيوم ترتفع راية التوحيد، يالله بيوم ترتفع راية التوحيد.